زي ما تحب انت تشاهد. الله اخلاط، والله الحته متيخ متاخه، متيخ متاخه عجيبه والله. والله انت ما شفت العيد عندنا هناك في البلد. انت عارف احنا الناس جو هنا الطلع بيجوا لافين في الحله. شفت الجو قاشين الخبيز ده عندنا بالطش. شنو؟ الطش، بخطوه في الطش، ما في الطحن، في الطش. لما الناس كل العيد مبارك عليكم انتم ماركين الطش بيكمل. انا تعب، انا ما مسكين طبعا. هناك كنت من عبد الله البعيو. منو؟ انا تعب. انت عبد الله البعيو؟ ما طول انت شفت حاجه؟ انا ما جيت بتاهل، انا امي ما تكتني منيتي. قالت لي عبد الله يا ولدي. وين امك؟ امي هاتي. وانت دي؟ انا يا هتا. قالت لي عبد الله يا ولدي، انت اصغر واحد واكثر واحد في الحله وفي البيت، عشان كده امشي خرطوم عيش هناك وتتوج عشان تقدر تاكل وتشرب زيك زي الناس. هنا انت بتنطلم تاكل. انت اكثر واحد؟ هاي قلت لها يا امي. وين امك؟ امي معي هاتي قلت لك. ودي؟ انا ده تحت. انا ما في عيو. قلت لها يا امي ما في مشكله، انا بجيك هناك. سافرت وجيت خرطوم وتوجت كدي والحمد لله الحال مشى، لكن العيد متيخ. جنت علي امك. امي تعالي. يا خلاص مالك يا بنت في شنو؟ تقول لي يا امي انا كلمت في ام عبد الله ما بخليها؟ مشاكل لك شكلها اوريها العجب لام عبد الله. هاي طيب شفتي عبد الله الطويل ده الله ده في حلتهم سامينه البعيو. عبد الله بعيو؟ هذه النقطة دي. شفتي امه؟ هذه امه وديك عبد الله. قالت لي يا عبد الله يا ولدي عشان انت مسكين وما بتاكل وقصير بتضيع في حلتنا دي، امشي الخرطوم شوف لك بنت حلال كده عرسها، بنت الحلال دي اللي هي انا. شفتي؟ يعني اسي انت بتقدري تشاكلي ام عبد الله؟ ام عبد الله دي بتقدري تشاكليها؟ اشاكل لي شجره؟ والله انا بطرحها كده حالتكم حننتني. كنت طلبت لاهلي قلت لهم يا اخوانا احنا بلارة وخلطت وهم النينيا دي قحطات وراين تعالوا لنا في العيد، فهسه تكوا النحاس وجايين بطاحين عشان اعيدوا عليكم. اهلكم اللي انت اكثر واحد فيهم؟ اي ناس الطش؟ ناس الطش. امي المرة دي ما امي تعالي يا بنت مالك هجايمك ورجايمك كترا علي مالك. اسمعي اهل عبد الله الطوال قال لك دق النحاس وجايين علينا، ركبوا بطاحات كبسوا. اهل عبد الله هاي ركبوا البطاحات وجايين علينا هنا. هاي اللي بيقدر يخدمهم منو؟ اللي بيقدر ياكلهم منو؟ اقول لك حاجه يا بنت، اجري توبي شوف لنا كوشه خرابه. اجري يا بنت جيب توبي. اجري اجري يا بنت. يا اخواني نحن على عبد الله بنقدر على اكلهم، نحن بنقدر عليه شرابه، ولا بنقدر عليه سلامه، بنقدر. ناس كتار قال لك لوريين لوريين. اوه لوريين ديل بيكونوا زي عبد الله. ما بنمرق من هنا، ما بنمشي من هنا الا يقول لي رفعته براك. شوف بطريقته عبد الله ياكل اهله ويشربهم، ما بنقدر عليهم، ما بنقدر عليهم. على عبد الله الواحد يده قدر ده صح تسلم عليك كب يدي وتحت في يدي. لوري لوري انا كرة علي. سويتيها في ما صبرتي، ما صبرتي، استعجلتي استعجلتي كان السبب يما. استعجلتي يا بنتي، استعجلتي يا بنتي وسليتي روحنا سكنتينا في الخرابات. من هنا ما بمرق الا يقولوا لي يا اهل عبد الله سافر. ما ارقى روحوا عبد الله ما بمرق. كده.